قلت لك هدر، ما قلتش عارضه. معمر هذاك ما فيش سكر، هذاك light. معليش اختي، انا ناكل ما عندي حاجة، ما نشربش. سارة، معمر يدرس كلش، ما عنده حاجة. جمعي، غدوة عندي course الحامز واني حاصل، نخاف نلقى circulation. انا تاخذ رايي، تحب ما تصيبش la circulation، بكر خويا طاهر، بكر. ما عندك عم الطاهر، ما تبكرش. واش يدير؟ انا نعطيك طريق هايلة تلحق تمتم الحامز، ما كاش l'encombrement كاع. وشنو هي؟ دوك نفهمك عمي الطاهر، تبعني مليح. راك رايح الحامز وراك في رويبه. شوف، هذه هي بلاصتي، هذه الجهة هذه الحامز. مادام عطيني هذا، هذه زعما الطوموبيل تاعكم فيزو. لا لا، ديالي انا، هي قاعدة في الدار. الله يبارك، هذه الطوموبيل تاعكم وهذه الطريق تاع الحامس. في هذيك الطريق كاين مدام هذه تاعكم فيزو. لا لا، هذه ديالي انا، هي عندها ماجستير قاعدة في الدار. الله يبارك، هذه gendarmerie حطوها منا. مادام عطيني هذه les grossistes يجوا en face، كاين en face les grossistes راهم en face la gendarmerie. شوف، هذا الطريق تديك للحامز. اعطيني هذه مادام. هذه ال rond-point. ال rond-point ما تفرقوا. اسمح لي، اسمح لي، اسمح اسمح لي لي. يا عمي. اسمح لي دقيقة معمر. خلي ال rond-point tranquille. تاع الناس ال rond-point معمر، اطلق خويا، اطلق. خلاص، نحطوه في الحامز. خلاص معمر، خلاص خويا، شد ال rond-point سلك. ديك ال rond-point على بالك باللي دائما معمر بالطوموبيلات معمر. معليش، راه الطوموبيل تاع الناس. شد الطوموبيل تاعك بلا كوسانات. هات هذه الكمية. معليش. هاك ال grossiste باع السلعة، ما خصك والو. la gendarmerie. نكمل شوية هذه، بصحتك. الله يسلمك. بلا لا تاخذ راهي الطهر، غدوة بكر تسيب ان شاء الله الطريق فارغة وروح قضي صلاحك. انا هكذا راني نشوف. تفضلوا كلوا، ما تحشموش. واش ياكلوا ماما؟ خلاص كلش. بقى شوية من ال rond-point. عمي الجمعي، ما كاينش محنشه؟ محنشه. مريم، كاش محنشة؟ لا لا، ما درتهاش اليوم، درت غير السيجار. معمر. قالت لك المحنشة، قبيلة كان كاين السيجار. معليش، ما فيها والو. سلمك. انا بطلت الدخان، مانيش نتكيف، خلاص ما نحبش السيجار. معمر، ابقى شوية rond-point تكملوا بعينك طلعها. درك تروح.